ألم يروا أنا جعلنا الليل يسكنوا فيه والنهار مبصرا
هل تجزون
وقل الحمد لله سيريكم وما ربك بغافل عما تعملون وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وقل الحمد لله ما شاء الله. وما ربك بغافل عما تعملون وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. شأن قراءتك ما شاء الله. نتلو عليك من
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
فصل لربك